Donc شعلت ال four انايا من فوق ومن تحت على 250 درجه. سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. راح ندير لكم شوية خبز نتاع الشاورما اللي راهم يديروا فيه كامل، ونديروه ان شاء الله اليوم في ال four. شوفوا كيفاش. Donc عندي هنايا كاس نتاع ماء دافي، عندي كاس حليب، مغرف سكر ماشي معبيه بزاف، واحدة حبه yaourt nature، زوج سكات تاع خميره الخبز، 5 غرام 5 غرام، زوج مغارف كبار تاع زيت، ملح. راح نلم بالفرينه كيفاش نتحصل على العجينة كيفاش نقولوا ما تلاصقش. ها تجي تهبل تهبل. نجملها برك بال bien هكا ونغطي عليها ونخليها تخمر. انا شوف كيفاش خمرت معايا العجينة، يخمر روعه روعه روعه، ما يتلاصقش. Donc راح نلوزهم. انا درتهم هكا 150 الحجم نتاعهم، كان تحبوهم صغار ديروهم قل من الحجم هذا، كل واحد عينه ميزانه. انا وزنتهم درتهم كل واحدة 150، شتيتهم كبار انايا voilà. ومن بعد درك نقرصهم كما نقولوا، من بعد نزيد نحطهم يخمروا le temps اللي شعل juste ال four تاعي. نشعل ال four تاعي انايا، لازم تكون درجه عالية تاع، قلت لكم ديما في الخبز، في الحوايج تاع هادو تاع الخبز المعجنات هذه، ماشي تاع الكيكه، cake à part. الخبز الحوايج تاع المعجنات هادو لازم النار تكون، ال four لازم يكون عالي. Donc نشعل لهم ال four le temps اللي زادو خمروا معايا شوية، ومن بعد ندخلهم ال four يطيبوا. Voilà ها شوفوا كيفاش قرصتهم كامل هكا، نغطيهم. شوفوا السمك تاعهم ما يعودش كبير بزاف وما يعودش ثاني رقيق خلاص، شوي شوي voilà كيما هاك. نغطي عليهم ونخليهم قلت لكم يخمروا juste شوية برك le temps اللي شعلت ال four تاعي كما نقولوا حنايا 15 دقيقة. Voilà 15 دقيقة خاطر déjà راهم خامرين، 15 دقيقة نغطي عليهم ومن بعد ندخلهم لل four. سوا تفتحوا على الاخر ولا سوا تفتحوا juste هكا هكا، تفتحوا هكا برك وتعمروه من الداخل كما حبيتو نتوما. Voilà هذا هو الخبز تاعي اليوم، مانيش راح نعمره لكم، donc عمروه نتوما واش حبيتو. المرة الجاية ان شاء الله نحط لكم كيفاش نعمروه، ديروا واش حبيتو. Voilà.